عالسلامة، اسمي سراج. اليوم باش نعمل لكم plan lecture جديدة على آخر كتاب خليتوني نقرا فيه، اللي هو Le mec de la tombe d'à côté de Caterina Mazzetti. Malheureusement في بالي الكتاب باش يكون coup de cœur، كون كانش coup de cœur، اما مباش اللي هو تحفون مش خايب. الكتاب يحكي على حكاية Désirée، une jeune bibliothécaire اللي راجلها avait le mauvais goût de mourir trop jeune، مات في accident. Donc كل يوم في ال poste تمشي لقبر راجلها، تقعد معناها في غاديك قبر راجلها. فما قبر بجنب قبر راجلها، ديما يجيه راجل اللي قاعدة curieuse باش تعرف حكايته. Donc ديما تبدا تغزرلو، تبدا تغزر لحوايجو معناها ولبسو كل شيء. وهو كيف كيف اللي هو اسمه بيني، هو كيف كيف لينا نهار تبعها معناها وين ماشية. Donc لقاها مشات لل bibliothèque اللي تخدم فيها، مشي معناها خلط عليه كل شيء، وكي تكوانسا معناها ما قام قال عندكش كتاب على ال agriculture ولا حاجة. حاسيلو كي قتلو ليه انا ليا كيما نقولو بال rayon تاع ال jeunesse وكل شيء، قالها مالا كيما نقولو اخرج معايا كل شيء. من هذيك بدات حكايتها. الحكاية هي محورها شنو؟ كوني هي معناها Désirée تسكن في ال ville و éduquée، cultivée، ومغرومة بالكتب ومعناها نوع، وهو معناها بيني يسكن في ferme، عنده ferme. Donc اللي هي بالبقر معناها و les animaux كل شيء. Donc كيما نقولوا معناها les responsabilités نتاعو باش يحلب البقر وباش يخدم، معناها عكس بعضهم complètement، voilà. Donc هو الحكاية الكل كيفاش est-ce que حبهم باش يتجاوز اك الصعوبات هذيكم ولا لا. معناها هو déjà شنو في الاخر، معناها soit يا اما هي باش تتخلى على خدمتها او على عيشتها في ال ville باش تمشي تسكن معاه، باش تولي femme de foyer، وليها معناها كانت طيب وكل شيء وتعاون فيه و معناها ليه معاه في ال ferme quoi، والا هو باش يبيع ال ferme نتاعو ويمشي يسكن معاه في المدينه، والا باش يتفارقوا tout simplement. معناها بقاو في trois choix وكاهو، ما عندهمش حل اخر. ال fin ما عجبتنيش، مش على خاطر معناها ما عجبتنيش خاطرهم متفارقوا، مانيش باش نقول لكم شو يصير بيناتهم، اما ما عجبتنيش هكا. Donc voilà، اقراو الكتاب تعرفوني علاش نحكي، علاش ال fin ما عجبتنيش، ولا قولوا لي بكش نتوما ال fin تعجبكم ولا عجبتكم plutôt. Voilà، donc ما كاينش coup de cœur. حاجة اخرى زاده ما قلتلكمش عليها ولا قلت لكم عليها في فيديو اخرى، اللي تعرفون في الكتاب chapitre ب chapitre، chapitre Désirée تحكي، chapitre بيني يحكي، donc في نفس l'événement نلقاو ال point de vue نتاعهم هما الزوز. Donc هذيك الحاجة تعرفونها في الكتاب. Voilà، donc هذه كانت حكاية Le mec de la tombe d'à côté. Ensuite كيما قلت لكم قاعدة نقرا في كتاب en PDF اللي هو حبيبي داعشي. هو الكتاب فيه 140 pages وقريت presque 20 pages، حاجة هكا في ال vingtaine de pages. و du coup معناها حسيت روحي في مسلسل هنداوي على مسلسل تركي على مسلسل مكسيكي، معناها بالحق مش normal. مانيش باش نقول لكم معناها l'avis نتاعي حتى نكمل باش نجم نحكم عليه الكتاب الكل، اما voilà معناها لحد الان هو شنو شعوري، ما نحس روحي في فيلم هنداوي معناها بالحق مش normal. Donc كان يكون لي هذا زاد كتاب خايب يظهر لي ما نعرفش يصير فيا، معناها ثلاثة ولا أربع كتب زرت بعضهم خايبين. Bon ان شاء الله، bon ما نعرفش ان شاء الله تعرفون. هو حسب ما دخلت في ال Goodreads نلقى des avis، معناها من ناقد لنقيض، تلقى 4 و 5 étoiles ولا تلقى étoile واحدة، معناها ما ثماش الحل وسط، ما فهمناش. Donc كيما قلت لكم voilà، تو نكملو نحكي لكم عليه الكل en général ونعطيكم l'avis نتاعي. وال lecture prochaine نتاعي اللي انا déjà باش نبدا فيها، puisque ال lecture الاخرى en PDF، donc باش نبدا هذه en papier، Un arbre dans la tempête de Marie Muller. الحكاية apparemment dramatique familiale، تحكي على كيفاش كريستين معرسة معناها براجل هكا style don Juan، don Juan. Voilà، donc باش يجيبوا زوج صغار وباش يموت واحد من الصغار نتاعهم. معناها باش يموت لهم bébé، وكيفاش حياتهم باش تتبدل من غاديكا، معناها باش تتبدل حياتهم. هذه التصويره نتاع ال couverture اللي عجبني، معناها ما عرفتش كيما قلت لكم في ال quatrième de couverture معناها جبدتني الحكايه، وما نعرفش معناها elle se résume كلها في ال paragraphe هذايا: Marie Miller ne se contente pas dans ce roman de traiter du côté souriant de l'amour, mais étudie la vie d'un couple au long de nombreuses années de mariage. Elle traite de façon moderne les problèmes d'une femme sérieuse qu'indigne les infidélités de son mari alors qu'elle se refuse à lui sous prétexte de choc psychologique, d'un mari volage mais follement amoureux et qui a besoin du cadre familial pour s'épanouir. L'auteur a parfaitement démontré qu'un mariage heureux se construit à deux avec des concessions réciproques. Donc voilà. Sujet bon plus ou moins مش جديد، وفكرت l'histoire فكرتني في فيلم شبابك الجنة اللي مشيت نهار السبت تفرجت فيه وخليني داخلة في بعضي. Bon، ما نعرف مش تبع ال lecture، اما ما نعرفش، هي l'histoire تاع ما عطاكش الصرف من عدل، معناها ما تفهم حتى شيء من الفيلم، ما يعطيك هكا des flashs هكا و des idées ولا des séquences، ما فهمتش، معناها فما برشا des événements ما فهمتهمش. Donc الحكاية apparemment تشبه شوي. حاسيلو ان شاء الله كي نكمل قراءة نحكي لكم عليه زيادة. قولوا لي نتوما فاش تقراو، وراكم ان شاء الله في فيديو جديدة. À très bientôt، bye bye.